اللهم صل على محمد وال محمد. اليوم الله رزقنا بطفل. ها حمادي، الحجية تقول خو ما بدلوه الصبح، شنو دعاميه؟ وعلى راسي يا بعد قلبي، الله يوفقك. هسه انت لك حق تاخذني تبيات. لا، من الساعة 1 قال لي تسعدون ساعد المغني. لا، قلت ابوي انا الفيكر غير مغني شلعت يا ابو الحجامة. لا، انا بايظتك ولا واحد من يلا يلا، حلو على طول بين بثلاثة. وانت صعدت صمود. والله خابر واحد قال شو 6، قلت له خاف double اعلانات. والله قال عندي اعلان مال صيدليه، قلت له يعني شو اسوي؟ قال ابرتين خبط 3، يعني اول حبوب من راسي بربع. واحد خابرني قال عندي اعلان، قلت له ما لي الا الحفاضات، قلت له البسها. صور، هاي اخر تصوير له بالعراق، صور. لا، ومنو قال لك ما توقع الطياره ما توصل لمصر؟ ممكن ممكن. احنا شفناك، لازم هاي الصونده. اي والله، هذا لا هو الغسل والتنظيف فد شيء جيد. اي والله جاي اغسل. بس احنا تركيا ساده علينا المي وباقيه لو شالت دجله وانت تخلصن هنا. شنو بيك حصبه لو انت هيك عادي لابس اصفر؟ ليش الشارع اكو شغل وما جاي يشتغل؟ الشباب ما جاي يشتغلون. ليش ما يشتغلون؟ طنقر الاخ بلاعيمه، ذاك الولد مكسوره رجله، هذا طايره اذنه. هي هاي الناس شو تسوي؟ شنو تريد تنتحر؟ لا لا. اي هذا انت لين تشتغل يم الاسد والنمر وجهك صاير اصفر. ايه رجل. ايه، شنو انت طاب ويا الجنه ومشتم العطر، عطر الجنه. ابن الشاهية هذا ما يفتح من الصبح، هذا ابن الشاهية يفتح الظهرية. شوفه. شوف كباب بالشارع على مود يعيش عائلته. العدين اللي بيشوف كباب فوق السطح. الاعمار بيد الله. ان شاء الله. كل شيء بيده وداعتك. هسه هنا على الكراسه اثنين وجلوب. غني لي. شغلني لك عبرت الشط على مودك وخليتك على راحتك. عليك الله، يلا. دبي غالي يعني بطل. في اليوم جبت بطل مي قالوا لي ب3، قلت اجيب لي مغسله، ما اريد والله، جبت لي. زين، محبتك هذه يقول اكو محبس حجر المحبه دي. شنو يعني محبه؟ يعني اذا لبس يحبوني؟ اي. شنو غلط؟ هي من الله. سامع انت باشي؟ لا. اكو محابس. سامع مال رزق. في اليوم واحد يبيع قال هذا مال رزق، قلت له ما تبيعهم والله. هاي 300 دولار اليوم حتى كفرانك كفر. مستجد بالوضعيه مثلا؟ لا لا والله جديات، وهي مشكلة يلا الشاعر يعني الشاعر غير من يجي زين، حتى ما بحدد الشاعر كبير. انا بالحنه اذا يعطيني هسه بالحفله بنغني، اذا يعطيني ربع اخذه، 1000 اخذه، هو يلم ربع والف صارن 1000 وربع. وبعد ربع. 1500. وبعد 500. 2000. طاق 3000. 5. طلعت النرجيله. اها. اي الحياه شلون؟ فلازم تلمها هي من 20 سنه الى 40، اذا ما تلمها تفلت. تفلت مو؟ اي نعم تفلت. هذا الكنتور يقبال انا عريته والعين. استغفر الله، لا اله الا الله. يريد يقنع نفسه قوه، هاي لعبه وهديه. يعني بشرفك هسه هاي اذا تاخذها هديه المن؟ يعني مثلا اذا صديقه يتعارك وياه، اذا صديقته تزعل عليه، اذا الخالته تفشخه، اذا يعني هسه هاي المن ياخذها مثلا؟